كيما تاع المخزن هذه، الفريق تاع المروك راح demi-finale. راح ال demi-finale، صح، كاع على بالنا علاش راح ال demi-finale، كيفاش لحق ال demi-finale. كيفاش؟ راه لحقوه لل demi-finale الفريق هذا تاع ما يستاهلش الوصول. ما يستاهلش، parce que علاه؟ لو كان عنده مستوى، normalement في la Coupe d'Afrique تربح لي، parce que انت mondialiste. جازوا 4 سنوات يا سيدي، جازوا 4 سنوات، مش نفس المنتخب. تقريبا نفس المنتخب. تقول لي بالك ال Coupe d'Afrique اللي موراها. ايه، juste. مور 2022. ايه. ما اللي تلعبت نظن في 2024 هكذا. 24. 2024 في كوت ديفوار لم يستطع اقصاء مع نيجيريا، ماشي مع نيجيريا، مع جنوب افريقيا. المهم ما جاش، ما هو عنده مستوى. انت لا تحسب بهذا، انا نقول لك بلي ماهوش عنده مستوى، ورا المستوى تاعو لهنا normalement demi-finale. ثم انجاز المغرب مش انجاز، هذا عملوه له. يعرف العام الخاص بلي هذاك ما وجهه نظرك سيدي علي، انا ما نقدرش ما ندخلش فيها التفاصيل. انا غير ما ندخلش فيها التفاصيل، بصح كي نشوف فريق الحق ال demi-finale ما يقدرش يدي Coupe d'Afrique، 50 سنة ما يقدرش يدي Coupe d'Afrique، انا ليا ماشي انجاز. ورا الانجاز انت راك في دارك ماكش قادر تربح، وين قدامك وين الفرق ضعاف عليك كما تقول انت، يتسمى كاين des choses extra-sportives. لا، demi-finale Coupe du Monde هو صح. الا كان عندك هذاك المستوى تاع demi-finale Coupe du Monde، ما تحكيليش كاع على la Coupe d'Afrique، parce que تديها sûr. بصح تناقض هكذا. علاش انا نتناقض؟ إيه، تسمى انت حنا نفزنا بكاس افريقيا، المغرب وصلوا demi-finale Coupe du Monde، قلت لي نفضل demi-finale Coupe du Monde. يعني نقول لك نفضل demi-finale Coupe du Monde بالمستوى، انا نهضر على المستوى، انا مازال ما خرجش المستوى، انت تهضر على هما لعبوا باسلوب دفاعي المغاربه، نظن لعبوا باسلوب كيشبه المنتخب الايطالي عندما فاز بكاس العالم. Jamais الايطالي. نعم.